هاي طيور الصيد. هلا شباب، صباح الخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله جميع بخير. تحياتي لكم جميعا. خلينا نطب لهن نشفتهن بالفصل، صاعد لهن اليوم مع الوالدين. بس بطل هاي العادة، بطلان العطلات. شلتهن العطلات، عندنا عطلات اثنين شلناهن، هذين العطلات اثنين، وعندنا واحد هناك هم. شلته. هاي الطيرة، هاي الحمر، شنو هاي؟ شلون شغلة؟ شوف الجناح، ما شاء الله شباب، بس طشرا طشرا، اثنين من ثلاثة طشرا. طلع من عندهم اثنين، يمكن اثنين اكلنا، طلعا قبل يجوز خافا من الدب. والله تحسنات اكو شباب بالاداء، لان اثنين كحالي رجع، هذا رجع تمام، بس عندنا اثنين طلع هيك قبل من الشوامل. وين راح؟ لكن شوف وين راح ذاك شباب، ايش طلعنا بوجهن اختفن. انا اقول لكم شباب، بعد ما طب بهذا النمر الوردي، نمر الوردي يخوف، الظاهر دا يخافون من يمه، بس احنا نريد هزيمه، نريد شويه هزيمه. هسه الحدث جناح حلو سريع بس فوق البيت، جناح حلو سريع بس فوق البيت. مفرغ هواي فرق. خل اعدل الراية على الجهازين. صحيح شباب، طار المطيار يخبل، بس يعني الحمر خربت علينا. يمكن هذا واحد من اللي راحن، هذا اجى الاثنين به النقص، هذا جا واحد يمكن منهم، هذا شوفوا جا واحد منهم، ما ادري. هن اثنين طلعنا بوجهن شباب، اخترعن، ما اعرف شو الموضوع، بوجهن راحن اختفت. هسه الطيور بيها مجال الطير، بس انا فتحت نواله على مود من ورا الحمر. الحمر الظاهر كانت مهزومه وجايه، بس انا يعني شفت بدا يحبسوهن، يلا طيرت. المهم صايدين حمر اثنين، فدا يكون الظاهر اكو بعد. المهم فتحت والله تنواله على مودهن، فنزل الطيور، والله كان الا مطورات بالسماء. هذا سبب سديت المقطع، ما كملت لكم التصوير. مو شي، لسه حبسني شوي اللخ اما اطير، بس جناحني يخبل شباب، بالسما صار ما شاء الله، سريع، جنح سريع، حتى الحمر ما يلحق به. يعني بقى اربع حمر ويانا، شكوا اكو غربه بعد، خابطين طيور، طيور هم مهزومه. هذا يمكن غريب، هذا صايدين اشعل باسود وصايدين احمر. هسه من نصعد اصور لكم اياها. بس خرب الفصل والله، هاي مو خوش شغله هاي، وانا قاعد لي يوم واحد اغير. بحط الحمر، انا هذا بحطه اثنين طلع بوجهن شباب، من اقول لكم بوجهن بوجهن، حتى فتحت ذني التناويد قلت خلينا ننزلها الطيور. الزبيري نزل حاط، البصراوي العفو نزل حاط من حاله، طلع فحل مخلف. نكمل فصل الفد شوي شباب، نحط نحسبها. وهذا صار ايش كبره، هذا مال الزواجل، لو نحطه منا ومنا. راح نعطيهن وجبة بسيطة مال اكل يطبن، يمكن عندها تك نقص، يعني ذني اثنين راح نجيب بس واحد. شباب، ذني اللي لزمناه، هذا كان من هنا شلب بعد، ذني اللي لزمناه. هذا الفحل، شوفوا هذا الفحل، وهذا بعد واحد يمكن هذا اللي بصفه، والاشعل الاسود لما تلف، هذا الاشعل الاسود، هذا بالعلم. ذني اللي لزمناه طيارين بس بدون نمر شباب، يا بدون نمر يا هاي. لا لا، برا برا. بس يمكن عندنا نقصنا واحدة، يمكن نقصنا واحدة، ما متأكد، بس اللي شفته الطيور صعدت وطلع اثنين من عندهم، طلعنا بوجههم، ومن ورا شوي رجع واحد، ما ادري الثاني رجع وانا ما منتبه وما رجع، ما اعرف. انه عبالك طيره وفعل طلع قبل. بعد هسه اللي يريد يروح الله وياه، اللي يبقى هسه هاي لازم شويه تصفى الطيور. عصبيين الارفلي مال خالد طبعا. افتخار يطير ويكمل، يلا جت طيره ثاني. يعني لان ان شاء الله هسه صدق اذا اسبوع زمان ظلينا ندق بيهن ويصعدن وعلى نفس مطيار اليوم يخفن. هسه الطواير الحمر قعدناهن لان شويه هاجن، يعني قمنا نطيرن ورا الفصل. الصبح نطير الفحله، هسه اليوم صايدين ثلاثه. اشعل بسود وزوج حمر. اشعل بسود مال الحرب ذاك هناك مطير يم ذاك البيت العالي. والحمر ما نعرف مال، لان هاي العالم كلها ما تخلي حلقات، واحد حلقه حمراء وواحد بدون حلقه، فما تعرف راعيه. هم كل ذول الحرب دار مداير. بلكي تجي هاي الطيرة هسه شاملية. هن يمكن انا حسبت ان البارحة يمكن 63 شاملة، مو 65. يمكن حسبت ان البارحة 63، بعد ما اعرف. هسه شوية شباب واصعد اصور لكم اللي هذا اللي الصيد، وهذا اللي بصراوي يمكن اشح شحت العمار. لا حلو بالصنعة عوالك، بس الكحالي والبولندية كافي. اتصور اسبوع يبدا ينهز من الطيور ذني، الله اعلم، بس اتصور هيك. وقاي العلم وجدتي كوما ما تدور من فوقاي الا جفلتني. راحت يمنى يسرى يا تا جدتي. بلكي طب الشوامل. يا تا شوفوا شباب، جدتي يمنى يسرى يمنى يسرى، بس شنو يلي بيت جدتي؟ حترجع الراعية ما صلحنا يمكن هاي. تي شكو قاعد تجي. خلي تجي الراعية تعال شباب. ايش شاملة جدتي شباب؟ هاي تدقدق شوفوها، هاي رجعت. هاي التور ظاهر شيء حلتها، دا تنهزم فوق انا ودا تعدل تروح. هاي بيتهم هناك يم ذيك هناك، يعني يم ذيك الشبكة، شبكة هناك وراعيها يم الشبكة. خوش طيور. هاي شاملة رجعت عيني، جيت تدقدق ربت بالطيور. فصل مرتب شباب، مو هيك من اقول لكم فصل مرتب، فصل مرتب. وخال هاي الشبكة يمي شوفوها، هاي بس اطلعها للطيور هيك افرها واضمها، الطيور تخترع تصعد قبل. شوف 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 شباب شلون قبل تروح. خاف منها، بس شنو ما اريد اخليها قبال عينها هواية. ما طول ما تفور تغير الجنح. جنحها حلو صار. هسه شوية ادقها دقه زينة، وراها نفتح الحبريات. طيارة يجوز نتخبط وياها، هاي تور ظلت طايرة تروح وتجي عمي يمنى يسرى. هاي هم تشوي حلتها شباب الطيور، بس شو بسرعة هاي مخاليف جوز وشادات، لا يعني هذا السبب تلقون ينهزمون بسرعة، او جوز يدقون. صار فترة اني ما قاعد، اليوم يجي بالصدفة قعدنا وبطن ذني التور ويانا شباب. طلع شقة باقي لنا شامي، والله باقي لنا شامي. بقى شو ويانا؟ بقى تار ويانا، يمكن سد بسد. طينا شاملي اخذنا تار. انت ابن الغبية شو طلعت قبل؟ هاي المطايا عندك كم مطعم؟ هذا بعده هاي احد المطايا. تار هذا صدر وذيل ويانا حلو. بس واحد؟ اي بس واحد. والله زين دي يلحق بيهم شباب، بس انه اخذن شاملي، ذاك الشاملي شوفوا هذا ملص ملص ملص، زاجل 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 رجع. هذا التار طلع، سبحان الله طلع التار، طلع هذا. شوف التار شلون يدقدق الشاملي. هاي عندنا مو خوش طيرة، هاي الشاملية هاي مو خوش طيرة والله شباب. هاي ام النعل، انا حتى ما احبها، سبحان الله ما احبها. شوية تحمل من بعد لمن الانتشار مالتشن يرجع. هذا الفحل واحد طلع هيك، ذاك وينه؟ اللي يرجع حتى نحطط نفتح الحبريات. شباب عيني لايكاتكم، ترتيباتكم، تعليقاتكم، تلويزاتكم، كل شيء يمكم. بس اني اريد اطول يعني فصلهن صراحة، اريد اخليهن وقت اكثر يطيرن. يعني هسه اليوم قاعدين هذا فصل واطيرهم بعد فصل لاخ، فالساعة ساعتين اطيرهم فصل ثاني. بس ما اريد يعني هسه حاططهن هنا ما مرتاح، ما تعبانات فد مرة. اريد انهيهن يعني تعبن حتى يحطها قبل ينشفن بالبرج. لان اكو كم ملقلق دا يقمز منه ومنه. لقطة صباحية. هذا رجع هشام، شوفوا هذا فوقها. بيهن مجال شباب والله، بيهن بعد كوم وقت مضياف. وقت كوم بعد بيهن. شوي حارشن. طيب شلت الراي شباب، خلي احط شغلة الشعر مال حمر. هاي حط الفوق ما حلوة، طبعا نجي احطهم فوق، هذا المحطاط كبر كلش. هذا شوفوا صار ايش كبره، هذا السبب ده يحطهم فوق. خلي احبس شباب ثواني. الولد من اقول لهم يابا طيور عواشر ونسل، يقولوا له صار لك سنة تسولف عواشر نسل. شنو لعد هسه هاي؟ هذه مو عاشرة نسل؟ شلون يطير الطير؟ شوفوا هاي الجنح 10 نسل هياتها، وهذا الجنح 10 نسل. هاي شباب احكي لكم حكاية مضبوطة ما اكذب عليكم. وهسه اذا اقلب اطلع بعد فد 5 6 عواشر مكامله 100%. هسه ذني ايش قد هنا؟ هسه هذا واحد راوت لكم اياه، وذني اثنين هنا، هذا واحد وهذا واحد. ذني كلهم ما جاهزات تطير، ما جاهزات ذني يعتبرن. شباب عيني ذني هاي طيور الصيد اليوم، انا ما موجود بالفصل، بس ذني اللي لزمناهم، الاشعل الاسود وهذا الاحمر وهذا المخلف الحلو. شوفون هاي طيور الصيد. في تليفون يا وجه. ذني 3 صيد اليوم شباب. هذا مال حربنا وهذا الصور مال حربنا، يعني ما نعرف، بس هذا مال جيراننا لان وصلت لنا اخباره. اكو طشار مال حمر، هسه راح افتح لكم الفحله. خوش واحد، هذا واحد مخلف، هذا شوية كبير، وهذا الاشعل الاسود ابو العلم. عمره 83 سنة، مرة من الشاملي مالتنا. عيني خلينا نطير الحبريات مال طول هذا مال جيراننا طايرة، يمكن يتخابط. طويرني هذا بدا ينزل الصغير. اما احد الاخوة يقول يابا انت ليش ما تطلعهن كلهن بالتعليقات؟ طير نص وتعوف نص. انا افتح الباب اللي يطلع يطلع، بس احنا هي قابل الطيور على العودة وانت جاي تقتل بيها وتطير بيها وتتعارك بيها بالعالم ما يطلع. بينا طيور بيها بيض، بينا السوالف، نطلع البقية. وايد بيهن هذا البزباز. نبى المخاليف ذني قامن يختلن ما يطلعن. هذا البزباز. لك طيب طيب. هذا اللي يشيل روحه يراد له اثنين يتقابلون وياه حتى يشيل روحه. هاي البقية طارت. وشو انت يعني ما طرت؟ ما ادري. بس خوش تور هاي مال جيراننا تطير. والله خوش تور. تشيل روحه. احنا همين يعني جاينا الوقت مال التور. شوف هذيش فوق الطيور راحت. هو خابرني قال لي ايش عجب نزلت الشوامل؟ قلت له والله بديني تعبن، وعندي وحده حطت هناك هاي من ام النعل، حطت على صفنا. فيروح انا يتعلم من البقية. هسه من تجي اشوف شنو وضعها، ايش بيه جناحها بيها شي لو هي ملقلقه. هاي خبطن قلبا عليهم قلبا ما بعد علمنا طيورنا. الهندي ما طار، يمكن احسن شغله سواها ما طار الهندي. لاني شباب مشكل مال صيد مال هاي اشكال الوان، بين صغار بين كبار، مو طيور سطح. يا تجد يفيدنا هاي الكومات اللي مال يعني جماعتنا القريبين من يمنا، تتخابط وياهم هالامور صلح قوي طيورك. دق لعب هذا البزباز. شو خل اصعدها شوي ثواب. قال بين كم طير ثقيل. صحيح حطت واحدة عندنا. طبعا اكو فد 15 14 ما طايرات شباب، هاي هم ثقيلة، هاي من البيتنجانيات. طبعا هو عندي رسمي هذا البيتنجانيات ف 6 7. شوف هاي الكومة مال التور خبطت فيها كومة الثانية مال التور، باهو شوفوا صارت كومتين بقى صافورة. طبت واحدة بوحدة. هاي هاي زين، هاي الحمر منين جتنا؟ هاي الحمر منين؟ شوف هاي الحمر ثواني، هاي الحمر منين؟ هاي ترى مال من هاي الحمر؟ يمكن طلعت من التور صارت بطيورنا. خاف ما جيراننا ولا يمكن، والله ما ادري. حطنا نرتاح بعد عيني. شوف شلت وجهي في فوق لقيت 3 ويانا حمر. هاي فعلا راحت. ما ادري مال لو يمكن ولا ما ادري. ايش العمر؟ والله شنو نعمل نومه للداير ويا التور؟ انت مين يجني ما اعرف. اللي حطنا التور ذني. هذا الازرق مالتنا زباز. شباب عين لايكاتكم ترتيباتكم. شوفوا ذني اللي الكومتين تو صار كومة واحدة. حياتي دافنات سويه. جلب بين هذا اللي. شوفوها. بعد ما تحط التور، شفتوا شباب؟ بعد ما تحط التور. على الباقي مال الحمر. خلي شلون انت كبير؟ عيب هاي. خليته جهاز. هاي انتم شوفوها كومتين سوي جاي كومة دفنت. ما ادري بقى شي ويانا طلع والله ما ادري. ويانا ذن اثنين شباب. ويانا اثنين. هذا مالتنا بس يلعب همين وياته. انا حاطط ونشوف. وين يجيني ذن الحمر ما ادري. شوف هذا يمكن طلع واحد، هذا طلع واحد. نخرط ونشوف شباب، نخرط وتبين اذا ويانا شي او لا. بس انتوا شفتوا انا رفعت راسي بنص التوره ثلاثة وياي على الداير. مين يجني مين طلع عين ما صعدت فتحت عيني الحمر، خبطا شوفت عيني ويا الحمر. بس من التيها اصور غير كومات، اصور تور ما ادري يطلع شي يبقى شي وانا ما اعرف. هاي شعل باسود نياشين هنا والكمريات الاثنين، كمر لي طايرة وكمر لي حار. والله صور اكو شي يعني. انا يمكن لو عايف نويتو كان حاطه نويتو. والله ويانا شباب، ويانا طيور، ويانا اثنين احتمال. ويانا اثنين ذني. هاي بالصفحة. طلع اثنيناتهم، شفتون؟ طلع اثنيناتهم، طلع مالت لؤي. طلع راح على كوم تشوفون. زين دقدق الاثنين. والله كان يحط لنا اني يسلم لهن شوية احطه. شوف بقى شو انا بالله ما بقى. شلون كان النايمات هالنومة هاي ويا التور؟ هذا هم واحد غريب، شوفوا هذا احمر غريب. هذا قلت لكم اكو طشار مال حمر شباب. النهاية بعد ماكو شيء. شوف هاي شلون عصت كومتين سويت، تريد تخلع من عندها ما تقدر. شوية الحطة مال الفحل صاير ارتب شباب. ماكو شي يعني. هاي تور تريد تملص، ظلت كومة بكومة، بس هاي كومة ثقيلة ذيك عددها قليل، تشلع تكوك ما تطلع بلمتها. هسه شوية وتملص. خلي احبسن شباب ثواني. شوفوا شباب هاي الشاملية اللي هسه ما جاية، حاطة بعد على جيراننا، يعني يجوز تشلع شوية اللخ وتجي ما اعرف بعد. هاي تور حاطة كاملات ما بين شي. شوامل خوش طارن شباب. هسه انا شنو انزل شوية ريوق ترتيبات السوالف واصعد لهن، اطيرن مرت الاخ فصل ثاني. بس انتظر هاي تجي احبسها وشيك الطيور احسبهن، نخاف عندنا نقوصات. انا قلت لكم انا حسبتهن 63 تك مو 65، بعد ما اعرف اشيك. احنا خالين فد 5 7 اللي فوق ذني خساير يضيع، اللي يعاوي اللي مو مال فصل يصير عندنا نقوصات. هاي من تيم من يمها، والبقية نتونس عليهن ان شاء الله. شباب عيني وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسوا لايكاتكم ترتيباتكم تعليقاتكم، وان شاء الله نلتقي بمقطع جديد. تحياتي لكم جميعا.